بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اليوم يشرفني ومن واجبي أن أطلب من متابعي قناتي وكل من شاهد هذا الفيديو أن يقاطع المنتجات الفرنسية في بلده نصرة لسيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. موضوعنا اليوم هو السعال في الأغنام، والذي هو مؤشر عن أمراض تنفسية يصاحبها الكحة والسعال والعطس ونزول سوائل مخاطية من الأنف، وهي كلها مؤشر على وجود مرض تنفسي. والأغنام مقاومتها ضعيفة ضد الأمراض التنفسية، ومناعتها ضعيفة في الأمراض التنفسية. ويظهر السعال في الغالب مع الشتاء أو مع تغير المفاجئ في الجو، وعادة ما يكون حادا، أقصد هنا السعال، وتصاب به الإناث بنسبة كبيرة عن الذكور، خاصة الدافع منها أو الحامل. وتكون كحة وعطاس شديد خاصة في الليل، وزيادة في سرعة التنفس، فقدان الشهية، مع خمول حيوان يصل إلى حتى عدم القدرة على الوقوف كثيرا. أسباب الأمراض الرئوية التي تسبب السعال قد تكون الأسباب كالتالي: من هندسة الحظيرة، خلل في هندسة الحظيرة من إحدى الجهات، فتتعرض الأغنام للتيارات الهوائية الباردة والبرد القارس وحتى الحرارة الشديدة. نقص في التغذية الجيدة أو المتوازنة. الغبار والتكدس في الحظيرة، أي أن الحظيرة غير نظيفة، مما يسبب صعود الغبار والأتربة، مما يؤثر على رئة الأغنام، وتدخل في رئة الأغنام فطريات وبكتيريا، وبالتالي سعال شديد. أحيانا قد يكون السبب النطح من الفحول. كثرة النطح التي يتعرض لها الصغار والإناث، وتكون الضربة قوية على مستوى القفص الصدري، تسبب تلف وإصابة رئوية حادة، وبالتالي سعال، وهنا أقصد فصيلة الضأن في النطح. وأخيرا العلاج الفعال للتخلص من السعال عند الأغنام، والتي نستعملها هنا في صحراء الجزائر، والتي أثبتت فاعليتها ولا تحتاج إلى أشياء كثيرة. نحتاج إلى ليمون وزيت الأكل، ليس زيت الزيتون، زيت الأكل الذي هو تاع عباد الشمس، وهذا خليها من بعد. وهذا القارورة ولا هذا الفنجان. كما نفعل كالتالي: نمسك الليمون ونعصر الليمون في الزيت بكمية كبيرة، نعصر حيث يقوم الزيت بترطيب الرئة والمسالك التنفسية. أما الليمون فيطهر كل تلك الأوساخ الموجودة في نعصر الليمون في الزيت، زيت الأكل. ثم أنا أمسك الهاتف بيد واحدة حتى لا أستطيع أن نضع الزيت هنا في هذه الإبرة أو قارورة مثل هذه كما تشاهدون. ها هي قارورة مثل هذه. ثم نفتح فم الحيوان أو بالفنجان مباشرة. نفتح فم الحيوان مثل هذا، هكذا نفتح فم الحيوان وندخل الإبرة هنا ونضع في أو القارورة. نمسك القارورة فيها الليم والزيتون، الليم وزيت الأكل، ونعصر في الحيوان بكمية معتبرة. هذه الكمية مليحة. ها هو الزيت وليمون كما تشاهدون. أما هذا لمن لا يعرفه، هذا ثوم مطحون. هذا الثوم مطحون مع بداية فصل الشتاء نخلطه مع الماء. هذا ثوم مطحون ليس جاف، تجدونه عند
بائع الأعشاب والعطار إلى آخره. نضع الثوم المطحون في الماء ونخلط. وهذا لا يوضع مرة أو مرتين في السنة أو الموسم في المشارب الأغنام، ونترك الأغنام تشرب ليكسبها مناعة وقوة ضد الأمراض التنفسية. ونرجو أعزائي أن أكون أفدتكم، ومرحبا بكم في قناتي. اشتركوا في قناتي ولايك. نعم. بالنسبة للموضوع السابق عن الدفع الغذائي للأغنام للأضحية، علامات الدفع الغذائي أو علامات أن يكون علامات السمنة هي نمو اللحم. الذي يعتمد عليه هي نمو اللحم وراء الخروف. مثلا هذا الفحل هي هنا وراء رجليه، أسفل فخذيه، نمو اللحم هنا في الأرجل الخلفية، مو هنا، مو الأمامية، في الأرجل الخلفية، ونمو اللحم هنا في الأرجل الخلفية هنا. هذه تاع الحلويات، كانوا ياكلوا الحلويات وجات. نضع لهم هذه الليمونة في الماء. نمو اللحم هنا، ويصبح الخروف يأكل عندما يصل الوزن الأقصى ينقص الأكل، يروح المأكل ينقرش شوية ويرجع، لا يأكل كثيرا. اكتفاء. وشكرا لكم وإلى اللقاء.